السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم شباب؟ اريدكم تعطوني رايكم بهاي الطبقات. شوف هسه، شوف شكولهن. هاي طيرة وفحل، هاي طيرة وفحل، هاي طيرة قصة، هذا الفحل شوي منزل، هذا يقعد على خنجر ليه بس ما عندي. هاي قصة ولحية على هذا. هاي طيرة وفحل، هاي طيرة وفحل. الطيور ما مبينة وجوهها لين متولكة. هاي طيرة وفحل، وإن شاء الله القادم أفضل. هاي دقدقناها صارنا يومين ثلاثة ما شفتوها. من لا في امان الله شباب، اعطونا رايكم، اعطونا لايك اشتراك شباب، سوونا واهس. في امان الله.